Now let us complete lecture 3. On this video we will continue with the Newton-Raphson method and give an example of it, and we will find the square root using Newton-Raphson method. Now we have an example on Newton-Raphson method. We have the following function: f of t equals 4800 multiplied by 1 minus e to the power of minus t divided by 10 minus 320 multiplied by t. And we have the initial point p0 equals 8. Starting from this point, we will find some approximations to the root, then we will stop our iterations depending on the requested error. يعني هلا احنا الفكرة الموجودة عندنا انه انا عندي الفانكشن هاد اللي هو من الصعب بالطريقة العادية اوجد له جذر، وفي عندي النقطة اللي هي p0 بتساوي 8 هي initial approximation. هلا اللي رح نعمله رح نطبق الطريقة اللي موجودة عندنا أكثر من مرة على الفانكشن لنوجد أكثر من approximation لنوصل بالنهاية ل approximation مناسب حسب طبيعة السيستم اللي موجود عندنا وحسب كم بتحمل خطأ، وبنقدر نعتمده كنتيجة ل root of this function. Initially عشان أقدر أكمل شغلي لازم أستخدم أو أوجد المعادلة لمشتقة الفانكشن. فإذا بدنا نوجد المعادلة للمشتقة لهذا الفانكشن، طبعا 4800 بتنزل as a constant، ال1 بتعطيني 0. هلا minus e to the power of minus t divided by 10 مشتقتها راح تكون plus 1 divided by 10 multiplied by e to the power of minus t divided by 10. طبعا العشرة اللي راح ننزلها راح تاخد الزيرو اللي موجود هون. هلا ناقص 320 t بنزل منها طبعا 320، فبصفي عنا المشتقة الأولى للفانكشن هاي هي معادلته. هلا اللي بدنا نعمله إنه بدنا نعوض بالمعادلة اللي هي عنا ال p1 بتساوي p0 ناقص f of p0 divided by first derivative of f at p0، يعني 8 ناقص ال f of 8 divided by ال f derivative لل 8. يعني احنا رح نمسك ال 8 ونعوضها بالمعادلة اللي موجودة عنا هون، فرح تطلع معنا النتيجة الموجودة قدامنا. طبعا هنا هاي النتيجة هي ال p1، هي أول approximation أوجدناه. طبعا هون ال P1 أكيد رح تكون أقرب للروت الحقيقي من ال P0 الموجودة هون، يعني هاي رح تكون القيمة أدق as an approximation. هلأ بنفس هاي الطريقة رح ناخد ال P1 ونعوضها بالمعادلة مرة تانية لنوجد ال P2 ومرة تانية نوجد ال P3 لعند ما نوصل مثلا لل P4. هلأ إذا أوجدنا ال P4 رح يعطيني بيساوي 8.74217466. طبعا هاي المعادلة أوجدناها بنفس الطريقة اللي شفناها سابقا، يعني زي ما أوجدنا ال P1 وال P2 رح نوجد وال P3 رح نوصل لعند ال P4. هلأ لو نمسك هاي القيمة اللي طلعناها عنا هون ونعوضها بالمعادلة اللي موجودة معنا رح يطلع تقريبا ال f of P4 equals 0، معناته تقريبا هي قيمة الروت اللي احنا بدنا اياه. هلا بنفس الطريقة لما أوجدنا ال P3 أوجدنا ال f of P3 فطلعت معنا بتساوي 1 multiplied by 10 to the power of minus 6 which is يعني قريبة من الزيرو، بس أكيد ال P4 هي كانت أقرب من الزيرو، فهيك بنقدر نعتمد هاي القيمة as the root of the function. Now let us check the following table. طبعا هذا الجدول بيفرجينا الخطوات اللي مشينا فيها لنحل السؤال أو الإكزامبل الموجود بالprevious slide. طبعا هنا احنا مشينا على أكثر من iteration، طبعا كان في عندي 4 iterations حسب القيم اللي طلعت معنا. كانت الفورث iteration عم تعطيني ال P4، ولما عوضنا ال P4 بالفانكشن كان عندي ال f of P4 بتساوي 0، معناته هيك احنا بنحكي انه احنا وصلنا ل root أو approximated root مناسب للسيستم الموجود عندنا. هلا إذا جينا هون أخذنا الفرق بين ال P4 وال P3 كان الفرق بيساوي 10 to the power of minus 8. هلا لما نوصل لمرحلة إنه بيطلع معنا فرق أقل من قيمة دلتا اللي هي حكينا عنها قبل هيك، اللي هي قيمة الخطأ اللي ممكن يسمح فيها السيستم، بأي مرحلة بنوصل لفرق بين النقطة الجديدة والنقطة القديمة أقل من الدلتا نقدر نحكي إنه إحنا وصلنا للسوليوشن اللي بدنا إياه أو اللي بيناسبنا بالنسبة ل our system. Now let us start with the second objective of this lecture, which is to find the square root
of any given number using Newton iteration. طبعا احنا اللي بنعرفه انه مش من السهل انه نوجد الجذر التربيعي لأي رقم، وبالعادة احنا بنلجأ ل calculator to calculate square root of for any given number. هلا هون اللي راح نعمله راح نوجد معادلة بتساعدنا على إيجاد الجذر التربيعي لأي رقم إحنا بدنا إياه starting from initial point. يعني مثلا لو إجينا حكينا إنه بدنا نوجد الجذر التربيعي للثلاثة لرقم 3، فمعناته إحنا we can start with initial point equals 1، لأنه إحنا نعرف إنه الجذر التربيعي للواحد هو 1، فإحنا بنقدر ناخد إشي قريب منه. هلا أول assumption رح ناخده إنه a greater than 0 is a real number. طبعا هاي إشي أكيد لأنه دايما الجذر التربيعي لازم يكون أكبر من الصفر. رح يكون في عندي initial point اللي هي p0 أكبر من الصفر، هو initial approximation للجذر التربيعي للA، وزي ما حكينا إحنا بناخد قيمة قريبة من الإشي اللي إحنا بدنا ندور عليه. هلا المعادلة اللي طلعت معنا بالآخر بالسلايد اللي بعد هاي رح نثبتها إنه رح يكون في عندي ال P of K بتساوي ال P of K minus 1 plus A اللي هي القيمة اللي بدنا نوجد لها الجذر، هاي هي القيمة اللي إحنا بدنا نوجد لها الجذر divided by P of K minus 1 all divided by 2. طبعا قيم ال K رح تروح من 1 ل 2 ل 3 لعند ما بدنا أو لعند ما بدنا نوصل لقيمة suitable for our system، إشي مناسب للسيستم الموجود عندنا. هلا السيكونسز اللي راح يطلعوا معنا اللي هي ال P of K اللي هي P of 0 P1 و P2 كلهم بالنهاية راح يعملوا convergence. طبعا معنى هون convergence أو convergence إنه يقول إلى إنه بتروح للجذر التربيعي لل A اللي هو هدفنا إنه نوجده. Now let us check the outline of the proof اللي هو اشتقاق المعادلة اللي شفناها بالسلايد اللي قبل. طبعا هون رح نبلش دايما أو we will start with the function f of x equals x squared minus a. هلا هون في عنا هذا الفانكشن الموجود أمامنا الروت لإله رح يكون جذر تربيعي للA. يعني لو اجيت حكيت ال f of x equals 0 معناته رح تكون عندي x تربيع minus a بتساوي 0، ومنها رح يكون عندي ال x تربيع بتساوي a، وهذا معناته إنه ال x أو نحكي الروت لهاي المعادلة رح يكون plus minus square root of a. هلا هذا أول assumption. طبعا هاي في حال إنه إحنا بدنا نوجد الجذر التربيعي. لو بدنا نوجد الجذر التكعيبي رح تكون المعادلة عندنا x to the power of 3 minus a. لو نوجد الجذر مثلا الجذر الخامس فرح تكون مثلا x to the power of 5 minus a. فهاي هي الفكرة الموجودة عندنا، إنه أنا ببلش من عند function حله رح يكون الجذر اللي إحنا بدنا إياه. هلا بنيجي اللي بنعمله بدنا نستخدم نيوتن رافسون iteration function باستخدام الفانكشن الموجود عندنا. فرح يكون عندي g of x يساوي x minus ال f of x اللي هي ال x تربيع ناقص a على المشتقة الأولى لل f of x. طبعا إذا بدنا نشتق الفانكشن اللي موجود هون فرح تكون عندنا المشتقة 2x، فرح يكون عندي هون x تربيع ناقص a على 2x. هيك إحنا بنكون عوضنا بنيوتن رافسون iteration. هلا لما نيجي نبسط أكتر رح يطلع معنا إنه ال g of x بتساوي x زائد a divided by x all of them divided by 2، وهاي هي المعادلة اللي بدنا نستخدمها بالiterations عنا. يعني رح نبلش من ال starting initial value نعوضها، نوجد أول approximation بنعوضه، بنوجد تاني approximation لنوصل لأنسب approximation ممكن نقرره بالنسبة للسيستم الموجود عنا. Now let us check the following example. هلا هون بدنا نوجد الجذر التربيعي للخمسة. هلا احنا بالنسبة لنا الأرقام الصحيحة اللي احنا بنعرف الجذر التربيعي لها، لو أخذنا الأربعة الجذر التربيعي للأربعة بيساوي 2. هلا الأربعة قريبة من الخمسة، أوكي، فاحنا رح نبلش as initial approximation اللي هو جذر الأربعة اللي هو رح يكون عندي ال P0 بتساوي 2. هلا كل اللي راح اعمله انه راح امسك المعادله اللي حكيناها قبل شوي اعوض فيها قيمه التنين لاوجد قيمه جديده اللي هي اول approximation موجود عندنا. فهلا المعادله زي ما حكيناها قبل شوي هي x زائد a divided by x all divided by 2. هلا راح امسك التنين واعوضها فراح اوجد اول approximation موجود عندنا. هلا بنفس الطريقه راح امسك هذا الابروكسيميشن واعوضه مره ثانيه بالمعادله لاوجد تاني approximation
حصلناه بالنسبة لمعادلتنا. ونفس الشيء راح أكرر بالنسبة للثالث approximation ولرابع approximation لعند ما نوصل لأنسب قيمة إحنا بدنا إياها. هلأ هنا بعد ما عملوا أكثر من iteration لقوا إنه لكل ال iterations من عند ال k بتساوي 4 وفوق، يعني k بتساوي 4 و5 و6، كانت دائما تعطينا القيمة تقريبا نفس هاي القيمة الموجودة أمامنا. معناته هاي هي root للفانكشن، أو هاي هي القيمة اللي بتعبر عن الجذر التربيعي لل5. طبعا لو مسكنا بأي مرحلة أي نقطة موجودة عندنا مع اللي قبلها وطرحناهم من بعض رح نحصل الفرق بينهم. إذا كان هذا الفرق أقل من دلتا فإحنا بنقدر نوقف الإيتريشن أو نعمل ستوب للإيتريشن الموجودة عندنا.